السلام عليكم. اليوم نشارك معكم مشات لي بلازما في الدار، ودائما وقعت لي الواقعة شحال هادي، عبيت عند المعلم طلب لي 35000 فرنك وما عدل لي والو. عاود درت واحد 3 شهور ولا 4 شهور عاود تخسرت. من بعد بقيت كنفسخهم بيدي. دابا اليوم بلازما هادي الله شريتها ضربت واحد 3 سنين ونفس المنظر، عاود بقات الصورة مشات بقى غير الصوت. شوف اليوم تخسرت لي بلازما ديال الدار، مشات لها الصورة. ملي كيمشي لها الصورة كيمشيو لهاد السماطي، ساخته بديت لها السماطي، ما جبرتلاش هاد السماطي هادوما d'origine ديالها ما جبرتهمش. شريت لها السماطي اللي كيتباعوا تسمعهم فارقين هادوما، انا لصقتهم لها. غنقيسوها دابا هيدا مباشرة نشوفوها قبل ما نركبوها. كنعملو ديك الشغل ديال الحراي، ديك الشغل ديال المعلميه، ماشي كنركبو في الاخر قال لك ما خدمتش. غنقيسوها هيدا مسوخه، prise ديالها لصق، ها هي ديك البلازما. هذا هو اللي ماشي نضاو، خلينا كلشي مجموع مع بعضها. هذا هو ديك البطونه ديالها. دابا نشعلوها ان شاء الله باش نخدموها نشوفوها خدامه قبل ما نركبوها. ها هي كلشي خدام فيها، لان هي دابا هاد البومبيات هادو ما كيخدموش مرة، الا تحرقت واحدة ولا هي واحدة فيهم كيتطفاو كاملين، لان هما مركبين على التوالي، عرفتيني هاد السماطي هادو. المهم ها هي فين هي خدامه، الطاقة marche. دابا نركبوها ان شاء الله.